بسم الله بدينا وعلى النبي صلينا وبكفوف ان شاء الله من حوضو يروينا. صلوا عليه يا حضار. واش راكم خياتي، واش راكم بنياتي؟ ان شاء الله يا ربي يلقاكم الفيديو هذا نتاعي بخير على خير، ويلقاكم صحاح ومتهنيين، وربي يهنيكم ويهنينا. والحقيني حنونتي الكوزينة. اليوم راح ندير معكم طبق ال vermicelle مجمره في المقله. جيبي حنونتي لهنا، انا جبت لهنا المقله. جيبي المقله نتاعك حنونتي، ديري فيها شوية زيت، المهم على حسب ال quantité نتاعك. قلت لكم القرعة هذه شريتها وندمت عليها، بالذراع ما تفرغ لي الزيت. المهم حنوناتي جبت لنا ال vermicelle، يعني درت كيما حنا sachet كيما حنا او شكاره كيما نقولوا، العفو درت نص برك. انا لهنا حنونتي قلنا راح نقليو دوك ال vermicelle تاعنا، او نقليوها او نقليوها، يعني لهنا كيما حنا راح نقليوها برك ماشي نقليوها. هاني حنونتي لهنا وين قربت لك، تسمى نقصي لها النار طول ودير لها شوية زيت ولا شوية مارغرين. لهنا نعت لك تسمى كي كنت لهنا درت لهنا شوية حميصه الطيب، بما انه يعني الحميصه تشد الوقت، ودرت بيضات قاش اخر يشرشمو. لان حطيت المقله نتاعي هاني ساعة ساعة قاش اخر راعي ليها نقصي لها. نقول لهنا جينا راح نديرو البرمة نتاعنا ولا la sauce اللي راح نرافقو به ال vermicelle تاعنا. لهنا المهم الدجاج حنونتي واش عندك ديري الواجب من موجود. لهنا حنونتي رحيت راس بصله مع راس plutôt حبه تاع طماطم، يعني انا ما نشتيش نكثر طماطم تاع la boîte، على داك الشيء ديما يعني ندير حبه طماطم تاع الحب. لهنا حنونتي زيدي شوية زيت، ولهنا زدنا حبتين تاع بطاطا، لانه قالت اخر بما انه البطاطا شوية غالية قالت اخر ما نكثروش منها. هذوك حنونتي راح نزيدو لهنا شوية طماطم تاع المصبره، او كيما حنا واحد يقول لك تاع القوطي، واحد يقول لك تاع la boîte، المهم الطماطم المصبره. ولا حنونتي نعت يعني المبتدئات كي تعودي تنحي طماطم من la boîte نتاعك، انا يعني ذرحت ما باش نديرها في البلاره، ما تخليهاش تطلع لك هكذا على الجناب باش ما تكحلكش. يعني قلت لهم ذرحت باش نديرها في البلاره، ما خليتها لهنا كي تخليها في la boîte ما تخليهاش كيما حنا تطلع لك هكذا على الجناب، وديري لها شوية زيت. لهنا حنونتي جينا راح نتبلو بالتوابل كيما حنا المعتادة اللي ديما كيما حنا تخدم بهم اناملي وبناتي. وما تنساوناش حنوناتي قبل ما نمشيو الفيديو، ما تنساوش اخواننا الفلسطينيين بالدعاء، وما تنساوناش حنوناتي حتى حنايا بالدعاء و j'aime و commentaire زين كيما نتوما المتتبعات نتاوعي، واللي دخلوا جدد مرحبا بهم في القناة اللي هي قناتكم. ما تنساوناش ب abonner، لان هاني نعت لكم تسمى نقصي الطابونه نتاعك طول، او كيما حنا العافية نتاعك كيما يقولوا في بعض المناطق، وروحي وروحي عليها كاش الاخر وانت هاكي تقلي فيها، ومن جهة كي كيما حنا المرقه هاي الطيب. العفو. هاني لهنا نعت لك زي ما نقولك يعني قليها كيما حنا، ومن بعد مرقي وديري على حسب ال quantité نتاعك. هاني لهنا يعني انا المقطع كيما حنا اللي قاعدة نفور فيه ال vermicelle، هي يعني فوريها وكيما حنا وشربيها كيما حنا، ولا سقيها بالمرقه نتاعها باش تجي بنينه. ما كيما حنا ما تبخيهاش بالماء، بخيها بالمرقه نتاعها. المهم على مرتين ثلاثة، المهم على حسب ال vermicelle تاعك حنونتي. فوريها وكي تشوفيها شربت زيدي لها شوية من المرقه، وهي رايحة حتى كيما حنا تحصلي على كيما حنا vermicelle طرية وشابعه كيما حنا الفوار. هذوك حنونتي رجعتها في نفس المقله كيما حنا اللي قليتها فيها. ولهنا دوك حنونتي راح كيما حنا نجمرها. راني لهنا حطيتها يعني على نار قليله، نلوح دوك المهم كيما حنا نزينها كيما نقولوا، ونلوح لها المرقه بشوية، نلوح لها شوية وكيما حنا ونحطها نقص لها يعني النار طول ونخليها. راني لهنا نعتلك نخليها وهكذا على مرة على مرة نراعي ليها. اذا كان كيما حنا جاتني ناقصه قاش الاخرى المرقه نزيد لها حتى كيما حنا نتحصلوا على تجي هكذاك تسمى كيما حنا مزربعه كيما يقولوا، وتجي يعني شاربه كيما حنا المرقه نتاعها تجمر يعني لا على راحتها. هايك لهنا وين كيما حنا هزيت لكم بالمغربه كيما حنا تبينيها بلي يعني ماشي كيما حنا ملكزه ولا هذا، هي قاش اخر كيما يقولوا direct في خليتها كيما حنا في المقله هكذا قاش اخر، لا داعي لتكثر الماعين. هايك لهنا وين قربت لك السما كيفاه جاية. المهم حنوناتي جينا لنهاية الفيديو، هذا هو الطبق اللي درته معاكم، ان شاء الله تجربوه وتدعيوا لنا. وفي اخر الفيديو ما يحلو الختام الا بالصلاة والسلام على رسول الانام، وسلام.